اهلين اخوي، تفضل. ما بقى اخوي، اخوي بعد اذنك ارجيله ومي مع كاسه طبعا. مي تكرم، الله يخليك. بس ارجيله خليها نظامية، خلي لي اياك ها. الفحمات نظاميات والميات نظاميات، انا شريب ارجيله وما بفهمها. اذا الارجيله ما نظامية يعني مشكلة، مشكلة كبيرة ها. خلي لي اياك. في عندك تفاحتين؟ والله عندنا تفاحتين ومزايا وبولو امور. مزايا، فاخر، بولو، ايش ما هدول؟ لا خلي يجيب لي شغله اشربها. في عندنا فاخر. حي الشغلة معلم، بدي ارجل، انا بدي ارجل. يلا. يا معلم ايش صار معك؟ هلا هي مزايا ولا تفاحتين؟ يا حريشه، ما منع مزايا ولا تفاحتين لبولو ما. وهالفحمات، فحمات شو هن بكونوا؟ سنديان ولا شو هذا؟ ما حدا يشوفني هيك عم بسحل. عبوش. اهلين اخوي. لك انا حبوش، خلي لي اياك احلى ارجيله والله. لك هاد عن الله خلقني. شي بها. لك ليش حتى ثلاث فحمات؟ بحطوا تنتين يا اخوي، ايش بك؟ تنتين؟ بس كني محروقة، كني حرقه. لك في اصول للنفس كمان وقت السحبه. ايش بك حباش؟ ما هي شغلتك، لا والله ما هي شغلتك. ها؟ كيف شغلك؟ هو الشغل داير هالايام، هو ما وضع هلا هيك. ايه والله، والله ما في مطر هالايام، مع ان الجو لازم وقته هلا يعني. لك يا اخي ايش هالميات؟ لك اخوي ايش هالميات اخوي؟ لك لا انا صفرة يا اخي، والله العظيم انا صفرة. ايش حيدة ليمون؟ معلم انت ايش معسلك؟ مزايا، فخفخينة، بولو، ايش هاد؟ لك انا فاخر؟ الفاخر هول. انا اللي بعرف طعم التمي انا. هي مزايا تفاحتين معلم. ايش جابك لهون اخوي؟ والله كنت عم بتمشى هون، والله شفتك هيك. شفتك وانا قاعد اروح عنده. عم ترجل، خلي لي اياك. إيه خلي لي روحي يا حظي، انا ما احلاه. بحبك انا. اخوي مطول هون كدي انت؟ لا والله شغلة 4 5 ساعات بقعد معك وبروح، ما في. معلم انت حرقه، ما بتعرف تسحب، ما بتعرف، لا والله ما بتعرف. ايش في؟ ايه هلا هلا بعض. لك ايش بك؟ ايش بك، هي عزيمة يعني انت؟ على اساس عازمني؟ طيب ما في دخنة؟ إيه خلص الفحم احترق الراس يعني. كيف احترق؟ حاج يعني خلص ما بي خالص، هات لو انا ارقي دخنة. عامل خذها بدخن.